Donc d'abord, نشوفوا الميثود ديال l'étalonnage interne. Donc الا اعتبرت هذا هو لو كروماتوغرام ديال ليشانتيون كيبان ليا فيه جوج ديال لي كومبوزي 1 et 2. Donc بغيت نديتيرميني لا كونسونطراسيون ديال لو كومبوزي 1 ولا لا كونسونطراسيون ديال لو كومبوزي 2 اون utilisant la méthode d'étalonnage interne. Donc هذا هو الكروماتوغرام ديال لي طالون اللي فيه لي ميم كومبوزي 1 et 2 واللي كنعرف لهم لا كونسونطراسيون ديالهم. داكور. دونك اشنا هي الخاصيه اللي اللي كتميز هذه الميثود ديتالوناج انترن على الميثود ديتالوناج اكسترن ولي زوتر ميثود، هي انه في هذه الميثود كناجوتيو واحد لا كومبوزي المهم ان كومبوزي سميو مثلا حنا الكومبوزي اكس ليشونتيون. هذا الكومبوزي هذا كيكون ان كومبوزي سيبليمونتير او لا ان كومبوزي اللي هو تيموان، انا هو اللي غيلعب الدور ديال لي طالون انترن. والخاصيه ديالو انه هذا الكومبوزي هذا اللي غناجوتيو، هذا الكومبوزي اكس اللي غناجوتيو ما خاصش يكون في ليشونتيون. دونك الا كان في ليشونتيون راه ما يكونش ما يقدرش يلعب الدور ديال هاد لي طالون انترن. دونك هاد لي كومبوزي اللي غناجوتيو خصنا بعدا نفيريفيو بانه ما كاينش في ليشونتيون، يعني ما دونك ما موجودش في ليشونتيون اصلا. عاد ابري نقدر ناجوتيه ليشونتيون باش يلعب ليا الدور ديال لي طالون انترن. دونك كناجوتيوه ليشونتيون وكناجوتيوه الايطالون. دونك ملي كناجوتيوه ليشونتيون دونك غيظهر لي عندي لو بيك ديالو هنايا، ولا ميم شوز غيطلع عندي لو بيك ديالو هنايا. دونك اون فوا كناجوتيو هذاك لو كومبوزي دونك اللي قلنا غيلعب الدور ديال لي طالون انترن ليشونتيون، دونك غيبان عندي لو بيك ديالو في ليشونتيون. دونك حتى او ميم طون دونك غناجوتيو لي طالون وغيبان عندنا لا ميم او بيان لو ميم بيك في لي طالون كذلك. داكور. دونك نسميوه حنايا دابا لو تي باش نرمزوا ليه لو تي بمعنى تي موان، وكاين اللي كنرمز ليه تي كاين اللي كنرمز ليه او سي لا ميم شوز. دونك كنرمزوا ليه ب تي دونك تي موان. داكور. دونك ردوا بالكم مزيان راه في لي زونونسي ديال لي زيكسيرسيس راه الا كانت لا ميثود هي لا ميثود ديتالوناج انترن راه كيقول لك بان اون اجوت ان كومبوزي وهذا لو كومبوزي راه ما كاينش اللي في الاول، يعني في الاول راه ما كاينش في ليشونتيون غير حنا كناجوتيوه. دونك لانه الا كان في ليشونتيون راه ما يقدرش يلعب الدور ديال لي طالون انترن كما قلنا. دونك ماتنون كيفاش نقدر نديتيرميني لا كونسونطراسيون؟ نديرو ليكزومبل على لو كومبوزي 1 و لا ميم شوز غيكون بور لو كومبوزي 2. نابليكي هذيك العلاقه ديال ام اي ايتيغال لا كاي فوا اي على دونك لو كومبوزي 1 وعلى لو كومبوزي تي. دونك نبداو. دونك على لو كومبوزي 1 اش غنلقى ام 1 كتساوي دونك لا ماس انجيكتي ديال 1 كتساوي ك. دابا هاد ك اللي غنستعملو قبيله في لي ميثود ديتالوناج اكسترن شفنا ك قلنا ك غتسمى كويفيسيون دو ريبونس ابسولو، دونك ما غنحتاجوهاش لان سامبليفينا بها. هنايا لا، هنايا هاد ك كتسمى الكويفيسيون دو ريبونس غولاتيف لان غتكون غولاتيف بارابور هاد لي طالون. المهم نكتبو ك 1 فوا دونك لا سيرفاس ديال هاد لو بيك دونك فوا ا 1. La même chose, appliquer la relation à le composé T, le composé E. Le composé étalon appliqué à lui. Donc la masse dl T, كتساوي K dl T fois A dl T. D'accord. Et après, on dit le rapport. Donc M1 à la MT. Donc il a le rapport M1 à la MT. On a donc K1 à la KT. Le coefficient de réponse de 1 par rapport à T fois A1 à la AT. Donc K1 à la KT. Donc il est comme ça كنكتبوها هكايا. اش كنكتبو K1 par rapport à T. donc غنحيدها وكنكتبو كنرمزو ليها K1 par rapport à T بمعنى K1 على KT، يعني le coefficient de réponse de le composé 1 donc par rapport à le composé donc T- ou le composé étalon qu'on a ajouté. D'accord. Donc fois A1 على AT. à partir من هذه la relation انا هاد الطالون كاملو اش غنخرج منه؟ دونك غنخرج منه هاد K1 KT هادي اللي بغيت. دونك اي ابري غنخرج K1 sur T اللي غتعطيني دونك سي M1 sur MT fois AT sur A1. دونك وهذا هو الهدف باش انني نخرج دي كويفيسيون دو ريبونس. لا ميم شوز الا بغيت لو كومبوزي 2 كندير M2 et MT وابري كنخرج هاد لو كويفيسيون دو ريبونس دو كومبوزي اي بارابور à هذاك لي طالون كون اجوتي. دونك هاد لو كوفيسيون دو ريبونس غنستعملوه في ليشونتيون. داكور. دونك لان K1 sur T دابا غنقدروا نحسبوه M1 هي لا ماس ديال هذا الايطالون يعني كنعرفوها. MT هي داكشي اللي اجوتينا من لو كومبوزي ايطالون ولا لو كومبوزي تيموان يعني حتى هو راه كنعرفوه. دونك ابري لا سيرفاس دو تي لا سيرفاس دو تي لا سيرفاس دو 1. دونك نفس الحاجه غنديرها ليشونتيون. ابليكيت لا ريلاسيون على لو كومبوزي 1 دونك ام 1 ايتيكال لا ك 1 فوا دونك لا سيرفاس ديال لو بيك 1 كي ايتيكال اوسي السي 1 فوا في. دونك لا كونسونطراسيون ديال 1 ديال ليشونتيون هذه اللي كنقلب عليها، هذه هي الهدف ديالي من هادشي كامل هي هذا.
Donc fois V. La même chose, quand je vais avec les talons, on applique la MT, qui est 4T fois AT, qui est C des les talons, la concentration de T moins les ZNA, fois le volume. Et après, dans le rapport. Donc, dans le rapport, donc, IMA à la MT, il y a K1 à la 4T, il y a dit, donc, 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 K1 par rapport à T. D'accord? K1 par rapport à T fois A1 sur AT, donc qui est égal à C1 échantillon sur C étalon. Donc C1 échantillon à C étalon. Le volume simplifié, il y a un injection même volume, donc on simplifie. D'accord. Donc à partir de la relation d'abord, je nous renseigne. Renseigne à C1 échantillon. On خرج هذا C1 échantillon. C étalon كنعرفها. A1 donc راه كتعطى في التمرين. AT donc la surface ديال هاد لو بيك راه كتعطى. و K1 دو تي راه هذاك الشيء علاش بدينا بليطالون باش نخرجوا هاد K1 دو تي. دابا راه كنعرفوا K1 دو تي غنعوضوا هنايا وغنخرجوا C1 échantillon. Donc, voilà la même chose, il a pris le composé 2. Il suffit de dire C2. Quand il a le coefficient de réponse de L2 par rapport à T, fois la concentration de l'étalon, fois A2 sur AT. Ou K2 par rapport à T, on va la alaqa qui m'a donné le lot. Donc, comme il la concentration de le composé en échantillon, donc, à un moment, on le pourcentage de le composé 1, donc, qui est égal donc, à la concentration de C1, donc, l'échantillon. Donc sur donc la masse donc injectée, la masse qu'on a injectée au départ fois 100.